جيبي اختي غير 7 المعالق واجي باش تحضري هاد الجينواز. شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي عملية بزاف بزاف، تحضروا بها Suisse roll او لا تحضروا بها كيك عادي طبقات، صراحة كتنفع بزاف وسهلة في الخدمة ديالها. ما كتمحناش بحال الجينواز العادية خاصنا نبقاو نفرقوا البياض على الاصفر وهذاك الشيء، لا هذه ساهله بزاف البنات، غير تبعوا الطريقة وان شاء الله غادي تنجح معاكم من اول مرة. في واحد le bol غناخذوا 4 ديال البيضات يكونوا بدرجة حرارة المطبخ، والا كانوا عندكم في الثلاجة غتجبدوهم ليلة قبل باش تياخذوا درجه حرارة المطبخ وتيصدق لينا الجينواز ديالنا، حيت الا كان البيض بارد ما غاديش يصدق لينا الجينواز. المهم البنات تاخذوا هذاك 4 البيضات ديالكم ديروهم كاملات في واحد le bol، غتزيدوا عليهم sachet ديال ال vanille مع 7 المعالق ديال السنيده، 7 المعالق ديال السنيده، المعالق ما يكونوش عامرين بزاف، المهم معلقه عادية هكا عامرة كديروا 7 المعالق. كتاخذوا الطراب ديالكم كتخدموا داك البيض مزيان مزيان، غير عطيوه شوية ديال الخاطر، وتقريبا غي ياخذ معكم واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقة. خاص هذاك البيض ديالنا يتضاعف بثلاثة الاضعاف، زعما البيض ديالنا كيتضاعف الحجم ديالو 3 الاضعاف، كيبياض اللون ديالو كيولي كريمي. تما صافي كنحبسو كنعرفوا البيض ديالنا انه طلع. ها نتوما رانا وريتكم كيفاش القوام ديالو خاصو يكون، مني يوصل لهاد الدرجة عرفوا راه البيض ديالكم صافي طلع. من بعد البنات غادي نجيبوا معلقه، غادي نتعبروا 7 المعالق ديال الزيت، حتى هما معالق هكا عامرين عاديين، 7 المعالق ديال الزيت مع 7 المعالق ديال الماء، الماء غير من الروبيني من الصنبور عادي، حتى هو عبروا 7 المعالق. تتاخذوا الطراب غير اليدوي وكتبقاو ديروا حركات دائريه من التحت للفوق من التحت للفوق باش ما نخرجوش هذاك الهواء اللي دخلنا في البيض ديالنا. كتبقاو خدامين غير بالطراب اليدوي، ما ديروا لا spatule لا والو، غير من التحت للفوق نتوما كتطلعوا باش هذاك الماء اللي درنا مع الزيت كينسجموا لينا. من بعد غادي نجيبوا الدقيق ديالنا مع خمارة، ضروري ما نغربلو الدقيق ديالنا نيشان فوق من الجينواز. كنديروا خمارة مع 7 المعالق حتى هما عامرين ديال ال force، وكنغربلو كلشي فوق من الجينواز ديالنا، وتناخدو عاوتاني الطراب اليدوي وتنبداو نديرو تاني حركات دائريه من التحت للفوق من التحت للفوق حتى كيدخل لينا هذاك الدقيق كامل في الجينواز ديالنا، ما كيكونوا لا حبيبات لا تكتلات لا حتى شي حاجة. الفران كنشعلو كيسخن واحد شوية عاد كندخل الجينواز ديالي. بالنسبة للكبر واش بغيتوها رقيقه ولا غليظة فهادشي كيرجع لل moule اللي غطيبوها فيه. الا بغيتوها رقيقه كما درت انا غديروها في moule كبير في واحد لاطه كبيرة، بغيتوها تجي غليظة شوية هكا لا بغيتوها في Suisse roll ولا راه غادي ديروا اللاطه ديالكم شوية تكون صغيرة. الحجم نتوما كتحكموا فيه، هي راه كتخدم في اي حاجة، ديروا ال moule كبير صغير، بغيتوها عالية رقيقه فانتوما كتحكموا. انا عطيتكم غير la base ديال الجينواز وانتوما كتحكموا في واش بغيتوها غليظة ولا رقيقه. صافي كتدخلوها للفران كتحسبوا ليها 10 دقائق، كتاخذ 10 ديال الدقائق بالحساب، ما تكتروش ليها الطياب في الفران. ومني تدخلوها الفران البوطه ديالكم تكون شوية غادية المهيله، ما تكونش مجهده. حسبوا ليها 10 دقائق اللي هي الجينواز راها كتبقى ما محمراش، يعني كتبقى من الفوق تتبان لكم راها بيضة. هبطوها شوية غير تاخذ واحد اللوين شوية من الفوق صافي وخرجوها، ما تقيسوهاش ما تلحقوش ليها حتى تبرد تماما. مني تبرد تماما عاد باش ديروها Suisse roll هكا لويوها بالكاغط ديالها، ومن بعد عاودوا لويوها في واحد الزيف حتى الوقيته تبغيو تخدموا بها. بغيتو ديروها بحالي فانتم غادي تقطعوها على حساب نتوما شنو بغيتو، واش دائريه ولا مربعه، المهم نتوما شنو بغيتو تخدموا في الكيك ديالكم. وكتغطيوها بواحد السولوفان باش ما كتقصحش ليكم، وكتخليوها حتى الوقيته كتبغيو تخدموا بها. انا صايبتها في الليل ودرت لها السولوفان وما خدمتها حتى الغد، عاد باش خدمت الكيك ديالي وبالصحه والراحة.